السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. محاضرتنا اليوم حتكون بعنوان The cytokines. As a definition for the cytokines, they are low molecular weight proteins that can mediate the signals or the interaction between the cells. السيتوكينز هي عبارة عن messengers، يعني هم يحملون الرسائل بين الخلايا، أهمها هي الخلايا المناعية اللي تكون involved بالinflammatory response. So, the complex interaction among the lymphocytes, inflammatory cells, and other cellular elements in the connective tissue, mediated by a series of low molecular weight proteins called the cytokines. يعني السيتوكينز هي مكونها الأساسي هو بروتين، وهي كلش صغيرة بالحجم ومن تنفرز بكونستريشن جدا قليل لأن هي فعالة. ولكن الانتر اكشن بين الخلايا المناعية على اختلافها والخلايا الموجودة عندنا بالكونكتيف تيشو حيكون mediated by them. حتكون التواصل بين أنواع الخلايا المختلفة، يعني مرات بالبادي يكون عندك خلية تبعد عن الآخر، يعني عن باقي خلايا الدم. شو حتوصل الإشارة مالتها؟ من خلال هاي السيتوكينز. So the cytokines play a fundamental role in the inflammation and they are key inflammatory mediators. نقول inflammatory mediators يعني تنقل الإشارات المناعية بين أنواع الخلايا، سواء الخلايا اللي كانت أساسا موجودة بالتشوز أو الخلايا المناعية البعيدة عنها. They are soluble proteins and act as messengers. كلش مهم إنه نفهم هي عبارة عن تحمل messages between the cells. So they act as messengers to transmit signals from one cell to another. The cytokines bind to specific receptors حتى تكون قادرة، هي ما حتكون إطلاق هاي الرسائل عشوائي والسيجنالز، لازم يكون بعد تفعيلها. التفعيل دائما حيكون بعد الاتاتشمنت ويا receptors. So when they attach or bind to a specific receptor لازم كل شيء إلى السبيسيفيك receptor الخاص مالته. They initiate intracellular signaling cascade. مو أكو إحنا عندنا intracellular داخل الخلية نفسها، نرجع للنواة حيصير أكو عندنا مجموعة signals و cascades، حتى من ضمنها مرات أكو أشياء تطلق لك other cytokines، أكو مرات تطلق أمور ضد الخلية نفسها. The cytokines are effective in very low concentrations. يعني هي ما يحتاج الجسم يفرز كميات هائلة لأنه هي بكميات جدا قليلة ولكنها فعالة. They are produced transiently in the tissues، لأنه قلنا transient يعني حتكون بفترات مؤقتة as a response to inflammation, infection, injury, and primarily act locally in the tissues in which they are produced. يعني بالمنطقة اللي صار بيها الانفكشن، صار بيها التراما، الانجري، حيكون البرودكشن الأساسي إلها. The cytokines are produced by large number of cell types، يعني هواية أنواع من السيلز ممكن تفرز لنا السيتوكينز. من أمثلتها الأساسية اللي حنحتاج نتعامل وياها the inflammatory cells such as neutrophils, macrophages and lymphocytes. They can also be secreted by cells which are resident، يعني الخلايا اللي قاعدة أساسا بالبريدونشيوم، مو الخلايا اللي circulating in the blood. من ضمن هاي الخلايا الموجودة بالبريدونشيوم بصورة ثابتة هي الفايبروبلاست والإبيثيليال cells. So the cytokines signal, broadcast and amplify the immune response، أي إنه هي قادرة على إنه تبث هاي المسجز بين الخلايا، وبرودكاست يعني توسعها وتنشرها على نطاق أوسع، وamplify يعني تضخمها، هتضخم الإيميون ريسبونس مالتنا. So they are fundamentally important in regulating the immune inflammatory response and in combating the infection. combating يعني تتغلب على الانفكشن، لأنه الإيميون ريسبونس يحتاج إنه توصل إشارات وتتضخم هاي الإشارة حتى يجيب خلايا أكثر للمكان اللي صار بيه انفكشن، على فرض إنه هاي الانفكشن هي بكتيريال أو فيرال. فاللي الخلايا اللي قاعدة بالنسيج مثل الفايبروبلاست حتتلقى أول شيء دخول هذا الانفكشن ايجنت، حتطلق السيتوكينز، تنطي الإشارة للخلايا المناعية الأخرى. التشو كله قام يحاول ويصنع immune response، ويتضخم هذا الimmune response كل ما جتنا خلايا مناعية أكثر. However, they also have profound biological effects that can lead to tissue damage and chronic inflammations. من تنفرز السيتوكينز بصورة مفرطة ولفترات طويلة،
هي عندها biological activity، يعني مثلا ممكن انه تزيد لنا permeability of blood vessels، تجيب لنا بعد خلايا مناعية اكثر للمنطقة. ممكن نسوي tissue destruction. ليش نسوي tissue destruction؟ في سبيل حماية باقي الأنسجة اللي أبعد من انه ما يوصل لها هاي البكتيريا أو الفيروس. ولكن من تنفرز كميات كبيرة وغير منظمة من السيتوكينز حيصير الإفكت على الهوست جدا عظيم. والمثال عليه اللي سمعتوه مثلا بالكورونا، السيتوكين ستورم. الستورم يعني فد كمية جدا هائلة انفرزت من السيتوكينز إلى درجة إنه الجسم نفسه ما يعرف يتعامل وياها، وقامت تسوي إفكت على التيشوز مالتنا. Okay, so the prolonged and excessive production of cytokines and other inflammatory mediators, for example in the periodontium, leads to tissue damage, which is characteristic of the clinical signs of the disease. يعني من دا يستمر هذا الانفلاميشن ودا يصير عندنا افراز هائل للسيتوكينز، قام الموضوع يصير تشو دامج اكثر مما دا اسوي دامج للانفكشس ايجنت. For example, the cytokines can mediate connective tissue and alveolar bone destruction. شلون؟ من خلال وظيفتها بالاندكشن اوف ذا فايبروبلاست والاوستيوكلاست. الاوستيوكلاست كنا نعرف هي قادرة على انه تسوي بون ريزوربشن، فاذا انطتها السيتوكينز تحفيز اضافة للفايبروبلاست تقدر تنطي كولاجين وايضا تقدر تاكل الكولاجين. زين، الفايبروبلاست والاوستيوكلاست تحفزها وحيصير يفرزون بروتيولايتيك انزيمز. بروتيولايتيك انزيمز هي انزيمات محللة للأنسجة. كمثال عليها مجموعة أنزيمات اسمها MMP، يعني ماتريكس ميتالو بروتينيزز. هذول قادرين الأنزيمات to break down the structural component of the connective tissue، يعني هم يقدرون يحللوا لك البون، الكولاجين، الفايبرز اللي موجودة على مختلف أنواعها. بالتالي هذا اللي قلناه بإحدى المحاضرات إنه هو الديزيزز هي عبارة عن معركة بين الإيميون سيستم وبين الانفكشن اللي جايتنا. فمرات الإيميون سيستم هو دا يدمر أنسجتنا بصورة غير مباشرة، مو قصده، بس هو دا يحاول إنه يسيطر على المنطقة بهالطريقة. بالنسبة للسيتوكينز من تنفرز بصورة كبيرة excessive وبكميات dysregulated أكيد حيصير عندنا destruction. Among the most studied and the most important type of cytokines كلكم سامعين بيه السيتوكين انترلوكين 1 بيتا والتيومر نيكروسيس فاكتور ألفا. ليش من أكثر الأشياء اللي تسمعون بها وتقروها بالباثولوجي؟ لأنه هي موجودة بالباثوجينيسيس وهي برو انفلاماتوري، يعني هي تحفز الانفلاميشن. Both of these cytokines play a key role in the initiation, regulation and perpetuation of the innate immune response. يعني هي تبدأ للإنيت وتسوي له regulation، تنظم الأمور وتحفزه وتضخمه للإنيت immune response in the periodontium. بالتالي شلون دا يصير هاي الأمور التحفيز والتضخيم والregulation؟ من خلال vascular changes بالبلاد vessels، migration of effector cells تستدعي الخلايا المناعية الأخرى من ضمنها النيوتروفيلز جدا مهمة، تستدعيها للبريودونشيوم as part of the normal immune response due to the presence of bacteria. صار عندنا دخلت بكتيريا فحتشتغل بهالطريقة هذه. الأهم أنواع السيتوكينز اللي اشتغلت هي الانترلوكين 1 بيتا وتيومر نيكروسيس فاكتور ألفا. هي كلش أنواع هواية بس ما أحب أدخلكم بتفاصيلها، خلينا نركز على الأكثر أهمية. زين، الموست important عندكم انترلوكين. من نقول انترلوكين هي تايب من السيتوكينز called or named interleukins which mean referring to their role in communication between leukocytes. انتر يعني ما بين واللوكين يعني leukocytes. So interleukins وظيفتهم الأساسية هي communication between leukocytes. البرو انفلاماتوري سيتوكينز يعني اللي تعزز الالتهاب مثل ما ذكرنا قبل شوي الانترلوكين 1 ألفا وبيتا والتيومر نيكروسيس فاكتور الألفا، لأنه هذول stimulate bone resorption and can inhibit bone formation. In addition, the interleukin 1 can act on the fibroblast to promote cell matrix destruction. مثل ما ذكرت بالسلايدين اللي قبلهم، عندنا الأوستيوكلاست والفايبروبلاست إن تحفزوا من خلال البرو انفلاماتوري سيتوكينز سيؤدي إلى tissue destruction، لأنه الفايبروبلاست قادرة على تحلل الماتريكس بما يضمه من الكولاجين والفايبرز، والأوستيوكلاست أيضا كذلك حتكون قادرة على تحلل البون. بالتالي صار عندنا destruction بالبريودونشيوم.
طيب الكيموتاكتيك cytokines هذول فئة خاصة، مجموعة يعني series of more than 20 molecules have been identified. The most famous one هي الانترلوكين 8. كيموتاكسيس يعني شنو؟ يعني عملية الجذب الكيميائي للخلايا المناعية الأخرى. فالكيموتاكتيك أشهرهم وأهمهم هو الانترلوكين 8. It has powerful chemotactic action for leukocyte, lymphocyte and macrophages. يعني يجذبهم من خلال إشارات كيميائية يقول لهم إنه هاي المنطقة المعينة صار بيها انفكشن، فيجذب الخلايا المناعية المهمة اللي هي اللوكوسايت والليمفوسايت والماكروفاج يجون المنطقة اللي صار بيها الانفكشن، ولهذا يسموه كيموتاكتيك لأنه يمارس عملية الكيموتاكسيس. طيب هذا جدا مهم. المايجريشن inhibitory factor inhibit the migration of macrophages from the area of inflammation. احنا مو قلنا هسه بالسلايد اللي قبله احنا نريد تجينا خلايا مناعية على مود تقاوم الالتهاب حتى لا تطلع من خارج منطقة الالتهاب وتبقى تشتغل بهاي المنطقة. ينفرز أيضا عامل آخر اسمه migration inhibitory factor، فهذا يمنع هجرة الماكروفاج from the area of inflammation، ما يخليها تطلع من area of inflammation so that it increase the population of macrophages in that area، بحيث اللي تجي توصل الماكروفاجز للمنطقة مال الانفلاميشن ما يسمح لها انه تهاجر خارجها، فيسموه migration inhibitory factor. The tumor necrosis factors they can be produced by the macrophages with T cells، بالتالي they cause necrosis of certain tumors. من اسمه مدام tumor necrosis إذا من إحدى وظائفها المهمة هي necrosis of certain tumors. They also cause activation of osteoclasts مثل ما ذكرنا قبل سلايدين to induce bone resorption, and they can aid or help the leukocytes in their ability to adhere to the endothelial cells and increase their phagocytosis and chemotaxis. الفاغوسايتوسيس عملية البلعمة من أهم العمليات المناعية للتخلص من المايكرو أورجانيزمز، والكيموتاكسيس هي عملية الإفراز للchemical products to attract more immune cells to the area of inflammation. طيب عندنا lymphocyte signaling cytokines. For example T helper cells. الليمفوسايت هما T cells و B cells وحتى الناتشورال كيلرز تدخل من ضمنهم. فالتي helper cells هي عبارة عن نوع من الليمفوسايتس within the tissues that can regulate the humoral and the cell mediated immune response. أوكي؟ شلون تنظم؟ تحتاج إشارات تطلق من خلالها التنظيم اللي هي السيتوكينز. The humoral immune response is promoted by T helper 2 type 2. شلون؟ they induce الانترلوكينات 5 و10 و13، بينما T helper 1 release انترلوكين 2 والانترفيرونز. الانترفيرونز والانترلوكين 2 can enhance the cell mediated response. اوكي، طبعا هذه ما راح اطلب من عندكم انه حفظها بهالتفاصيل هذا، بس اي من عندكم تفهموها انه منو اللي دا يشتغل. التي هيلبر جدا مهمة، هي نوع اساسي من الليمفوسايتس. التي هيلبر تشتغل تحب على السيتوتوكسيك اكتيفيتي خلينا نقول of the adaptive immune response. عندكم البي ليمفوسايت شغلتها الاساسية هي افراز الانتي بوديز. اوكي، فتشوفون التي سيلز هي تساعد بها ريجولاتوري، بها هيلبر وبها سايتوتوكسيك، كلهم يساعدون بال regulation of the immune response. So the cytokines can influence the immune response by determining the class of immunoglobulin that can be produced. السيتوكينز هاي الإفرازات اللي بين الخلايا السيجنالز قلنا والمسنجرز ممكن تنطي إشارة للخلايا المسؤولة عن إفراز الإيميونوغلوبولين. إيميونوغلوبولين يعني أنتي بودي. زين، منو يفرز الأنتي بوديز؟ البي سيلز من خلال البلازما سيلز. أوكي، produced for example ال IgM، كل نوع احنا عندنا MAGED أنواع من الأنتيبوديز، كل نوع منها يكون active against أنواع معينة من المايكرو أورجانيزمز. for example عندكم ال IgM more effective بالبكتيريولايسيس، بينما ال IgG يكون more effective بالأوبسونايزيشن. زين، البكتيريولايسيس افتهمناها تحليل البكتيريا. شنو يعني الأوبسونايزيشن؟ هذا تعريف جدا جدا مهم. It means the process of coating a particle with recognizable molecule to enable the phagocytic ingestion. نجي نفسرها شوي شوي.
الأوبسونايزيشن يحتاج مرات الجسم يتعرف على المايكرو أورجانيزم كجسم غريب فورن أنتيجين، مرات ما حيتعرف عليه بسهولة، فتجي عملية الأوبسونايزيشن حتى يعرف الجهاز المناعي إنه هذه البارتيكل هي غريبة عن جسمنا يهاجمها. في الأوبسونايزيشن يحط كأنه علامة فارقة على السطح مال الخلية الغريبة حتى تجي كل الخلايا اللي تسوي فاجوسايتوسيس تاكلها. فالأوبسونايزيشن هي عملية تعليم، يعلمها بعلامة فارقة حتى الجسم رأسا يتعرف عليها ويهاجمها وياكلها بعملية الفاجوسايتوسيس. هذا هو تعريف الأوبسونايزيشن. الاي جي جي نفسه نوع الاي جي جي بي سب كلاسز، يعني احنا قلنا عندنا 5 كلاسز انواع اساسيه من الانتي بوديز، الام والاي والجي والاي والدي. الجي نفسه بي سب كلاس تنقسم الى 1 2 و3 و4. اوكي. several researchers بعض الستاديز والابحاث اللي صارت شافوا انه حتى بالسب كلاس ممكن يرتفع بانواع امراض معينه. نجي ناخذ مثال البيرودونتايتس اللي يخصنا، شافوا انه الاي جي جي 2 يكون مرتفع اكثر من باقي الانواع بالبيشنت اللي عندهم سيفير بيرودونتايتس. فعلى هذا الأساس شافوا أنه ممكن نقترح أنه نعرف عند ارتفاع هالنوع هذا سب كلاس من الاي جي جي حيكون هذا important factor in the susceptibility to periodontitis. يعني ليش أنه بعض الأشخاص يتطور عندهم البيرودونتايتس أسرع أو يكون more severe، ممكن نرجع للعوامل المناعية اللي عندهم، ممكن يكون عندهم خلل بأحد أنواع الكلاسز of antibodies أو أحد أنواع السب كلاسز منها. ومرات بعض الستاديز انه تحاول تربط من يرتفع انتي بودي معين ويا مرض معين فكطريقة للديتكشن اوف ذا ديزيز. نجي على هذا جدا مهم، الماتريكس ميتالوبروتينيزز هي مجموعة من الانزيمات هذه. So they are a group of enzymes that can degrade the collagen, the ground substance. من قلنا ماتريكس ميتالوبروتينيز يعني محللة للماتريكس مال الأنسجة مالتنا. They can hydrolyze the components of the extracellular matrix. For example حناخذ البريودونشيوم composed of fibrous elements B fibers مثل الكولاجين والإلاستين والجلايكوبروتينز، وعندنا minerals وعندنا lipids وwater. All of these matrix components are constantly in a state of turnover. عملية التيرن اوفر هي عملية تجديد الأنسجة والخلايا مالتنا. التجديد شلون يصير؟ إنه أني أتخلص من الأنسجة القديمة ياكلها الجسم ويطلعها ويفرز أنسجة جديدة، هاي عملية تيرن اوفر، ولازم تصير حتى النسيج يتجدد بسرعة ويكون قادر على أن يؤدي وظائفه ويحافظ على نفسه. And there is much matrix enzyme activity in health, disease and tissue repair. يعني هذا الماتريكس ميتالوبروتينيز مو يشتغل بس بحالة المرض، لا، يشتغل بالهيلث حتى يساعدنا نسوي تيرن اوفر ونجدد الخلايا مالتنا، ويشتغل إذا صار ديزيز يسوي ديستركشن، ويشتغل من يصير عندنا انجري ونحتاج ريبير حتى يجدد ويساعدنا. So it is evident that the activity of matrix metalloproteinase and their inhibitors is associated with tissue turnover, gingivitis, periodontitis والhealing. يعني ايش اجيب لكم من هذه كلها؟ نعم موجود بها الماتريكس ميتالوبروتينيز activity. The periodontal ligament is one of the most metabolically active tissues in the body. The reason for this activity to its ability to adapt to the occlusal forces which are generated during function. البريودنتال ليجامنت يوصفوه انه هو احد اكثر الانسجه نشاطا ميتابوليكلي، يعني قادر على تجديد نفسه بعمليه التيرن اوفر، كلش نشط. ليش؟ لانه هو يتعرض لقوى الاوكلوجن كلش هوايه during the day، وماكو واحد بينا مدى يصير عنده كونتاكت between the teeth، وهذا الكونتاكت ينقل للبي دي ال، فحتى يتحمل يصير عنده adaptation ويتأقلم مع هاي القوى المستمرة بالاوكلوجن يحتاج البي دي ال انه يكون اكتف ويسوي تيرن اوفر مستمر لنفسه. البروستاجلاندينز اي بس يعني تطلعون عليها. البروستاجلاندينز هي عبارة عن lipid compounds that are derived from the arachidonic acids. مو مهم تعرفون منين derived، المهم تعرفون انه هي important mediators of inflammation، خاصة البروستاجلاندين 2. شغله الأساسي هاي أيضا مهمة، الفازودايليشن
وكان induce cytokine production. Can be produced by different types of cells. أهم السيلز اللي تفرزها بالبريودونشيوم هي ماكروفاجز وفايبروبلاست. لازم أيضا تعرفون هاي المعلومة. إذا معلوماتكم الأساسية عن هذا الموضوع تكون إنه البروستاغلاندينز هي أيضا mediators of inflammation، تقدر تسوي لنا vasodilation وسيتوكين برودكشن، والخلايا الأساسية اللي تنطيني إياها هي الماكروفاج والفايبروبلاست. The prostaglandin 2 can result in induction of matrix metalloproteinase والosteoclast bone resorption, which has a major role in contributing to the tissue damage. إذا سألتكم شلون البروستاغلاندين 2 دا يسوي tissue destruction أو damage، ما يسويها بنفسه بس يحفز غيره يسووها. منو غيره؟ الماتريكس ميتالوبروتينيز والأوستيوكلاست من خلال تحفيزه إلهم. البوليمورفونيوكليور ليكوسايتس مجموعة خلايا، هاي مو سايتوكينز ولا بس بروتينات صغيرة، لا هاي مجموعة خلايا. They are predominant in the gingival crevice both in health and disease. هي موجودة سواء احنا كنا بحالة المرض أو بحالة الهيلث، لأنه هي لازم جزء من عندها يكون موجود بالتشو. From the circulation they can be attracted to the area of infection by قلنا الكيموتاكتيك stimulation اللي سميناها chemotaxis. Migration of the polymorphonucleoside from the vessels into the gingival connective tissue can be controlled by adhesion molecules. تقريبا هذا الموضوع بس اطلاع بسيط أيد من عندكم عليه مو أكثر. Thank you very much. خلصنا هاي المحاضرة. أتمنى من عندكم أول مرة تسمعون الشرح تسحبوها المحاضرة تقروها حتى بعدها نستعد للامتحانات بها إن شاء الله.